ضبطنا كبسة. طبيك والله. ايوه. يلا اكبسها. اكبسها كبسة. بسم الله. حالتها حلت. بسم الله. بالمرة. ايوه. ما شاء الله تبارك الرحمن. الله الله والله. الله. لا واضح الشغل. طيب. Shine bright like a diamond. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy when you hold me. بدري باكر هالمدينة وش تقول؟ النهار والورد الأصفر والغصون. لحظات الفرح دائما يحيي وبزرع الضحكة بجلد الشفايف. ولا الحق لها قوات شيء مهولي. ولا عدت نجزع من فراق الولايف. إن غاب غالي بالحزن باخذ شوي أيام وتروح علومها طرائف. وموصين قلبي لا شفت الخطأ عي أما تعدلها أو تصد عايف. الله. أنا لا عاد خلوني أقوم بدري أبد. شريت هذه. لا حد يسألني ليه، لكن حبيت أعتني فيكم شوي عشان ما تغرقون وأغطيكم. جاء وقت مظلتكم. لا اكتشفت منها فايدة، منها فايدة. شفت كيف؟ الدرجة أنا أخاف عليك، لكن أنا غرقت. أنا غرقت. طيب. لكن ما عليه، أهم شيء أنت، أهم شيء أنت. ونلاقاكم حبيبي سلموا لي علي. نلاقاكم حبيبي سلموا لي علي. طمنوني بعد عسوى الزمان اللاتي ياسيه سود الايام تفجر حقايقها بتوقعها في رجال ما لنا غيرها. الله قال انفس كافها ورادها. هذا التفاح المشهور في سترين. هذا ألذ تفاح ممكن أذوقه في حياتي. الأمطار هذه أنا والأمير ما جلسنا، قلنا لازم نطلع، ولكن الله يستر مع الطلعة. قاعد تراودني أفكار أني أروح أحلق. شفت لي حلاق قبل شوي والله يستر منه. صراحة الوضع صار يخوف شوي، والله المطر ما عاد تلحق المساحات. بندور يا الأمير ولا نكمل؟ كمل. لقينا حلاق يبعد عنا كيلو تقريبا الحين.
يصير قدامنا. وصلنا يا الأمير وهذا هو المكان، لكن نبي ننزل الحين. بسم الله. مستعد؟ عطها ازمن يبغى. ازبد هنا ورا دقيقة، الموقع بطلنا بقالة. اوه هذاك هو. الله يستر. حلاقين كلهم فل، فبنروح ثالث حلاق الحين. والله يستر. ثالث حلاق يبعد تقريبا 5 دقائق. بعد ما غرقنا نقفل. فالحين بنروح مدينة ثانية غير سترين، بنروح أولدن. فأتوقع الحلاقين هناك كويسين إن شاء الله. فاتحين أهم شيء. يلا 1 2 3 افتح معي. غرقانين عاد. استمتع. سبحان الله، تونا طالعين من سترين. الجو تغير والشمس طلعت قبل شيء ما شاء الله، مساحات ما تلحق، لكن هاي مستانس. اول مرة نستانس اذا المطر وقف. والله العظيم ملعب فينا ما شاء الله، حتى طريق قبل لا نشوفه. على الطريق اللي نهايته بدايته طلاق ابدا الخيال يعيش جوه والقديم يجدده. اللي ياخذ راحتي وارتاح من ضيق الخلق، محتاج لي سجات عيد الراحه المستبعده. ياخذني التفكير لابعد مرحله وابعد نطاق، واعيش في غربه على الواقع ورحله مجهده. منها يمر البال في ضيقه وهم ما يضاق، واميل للعزله واشوف ان الظروف معقده. حلك قل غيرها وشو؟ نقفل؟ اصلا ما بيحلك. امشي مترنا حول 45 دقيقة على النفر، لكن يلا اصلا مو بلازم حلك. أنا لا نيب لا شاكي ولا عاتب، كفاني شطون هواك اللي نثرته. لا تعجب لانكسر كاسه، ترى ما يذبح العاشق مثل دمع. أنا لا نيب لا شاكي ولا عاتب، كفاني شطون هواك اللي نثرته. وقفت في نص الطريق عشان هالمنظر. شوف كمية الشلالات، لا إله إلا الله. ولين هناك ورا شوي شوف، عدوها إني عجزت والله. يا سبحان الله. أنا لا نيب لا شاكي ولا عاتب، كفاني شطون هواك اللي نثرته. لا تعجب لانكسر كاسه، ترى ما يذبح العاشق مثل دمع بكت عيون. على موت الأمل واللي يحبه هو سبب ياسه حبيبي، ما خبرت الدمع يرقه. وجنة المشطون ذليل الدمع لا بدي تحدر لو رفع راسي. سبحان الله. شوف الجبال قدام اختفت من السحاب. لا اله الا الله. مستانسين جايهم العاب مستانسين. يلا تعالوا في قمة السعادة ما شاء الله. من عذركم تلعبون. هلا حتى تشوف ابتسامة ما شاء الله عليك سريع. ها اي عاشر يلعبون على الجو ما شاء الله. استمتعوا يلا. ماني العب معكم انا. جت شيء؟ ها؟ طحتي؟ بسم الله عليك. ها؟ وين صقر؟ صقر راح يلعب بس صقر. ها؟ ليش كنت ابغى اسويه؟
وش؟ انا كنت اتزحلق. أيوة. وانت صورت كنت براجيك وطحت. سكت. عشان اسميها طاحت راح يطيح. سكت. يقلد لازم يقلد يا الله. خلاص صح. اسمعني. فرحان يا ناس، فرحان ودي شكلاوي مكان سري هنا. هذا بس. وش هو؟ حسب هذا بس. بسم الله وش؟ زحلقت ما شاء الله تبارك الرحمن. وش شوف في كرة اللوبولينج. العاب. اوب وش هذا؟ شو المكان السري؟ اوبا ها العاب ما شاء الله والله العاب. ايه انا اكتشفت والله اكتشاف. This is my full bridal look on Amelia.